السلام عليكم جميع الطلبه. اليوم جيت لكم فيديو جديد ديال الموديول ديال ليستولوجي اس 1. بالنسبه لهذا الموديول غندير لكم ريزومي كومبلي ديال هذا الموديول مدوعه بركشي. لا ما بغيتش نضيع بزاف ديال الوقت وغندير لكم تقريبا ما يقارب 30 دقيقه في هذا الفيديو. تفرجوا فيه ان شاء الله غادي يكون غير خير. غير واحد الملحوظه الدراري ما تنساوش ليا شي حاجه انا ما فهمتوهاش، شي بارتي ما فهمتوهاش في هذا الفيديو خليوها ليا في لي كومونتير ونعاودوا عليها فيديو واحد اخر ان شاء الله. دابا داكشي باش شنو هي ليستولوجي درس لينا لي تيسي. شنو هما لي تيسي؟ غندخلوا الموديول وغنعرفوا شنو هما. بالنسبه للامبريولوجي هي علم الاجنه، كيدرس لنا كيفاش كيتكون الجنين. هادشي ما غاديش نشوفوه دابا حيت ليستولوجي والامبريولوجي يكونوا في موديول واحد، ولكن لي بوليكوب يعني كما كنقولوا المقرر مثلا ديال ليستولوجي ماشي هو ديال الامبريولوجي، يعني كل وحده بوحديتها لكن بجوجهم في نفس الموديل. مثلا هذه على 10 وهذه على 10 كيحطوهم في ليكزام مثلا وكيكون موديل واحد. نبداو على بركه الله. لاطوم هي الذره، كلشي عارف هذا الشيء. مجموعه ديال الذرات هي موليكول، هي جزيئه. مجموعه ديال الجزيئات هي سيلول هي خليه. مجموعه ديال الخلايا هو نسيج هو تيسي هو اللي غنهضروا عليه اليوم. مجموعه ديال لي تيسي هو اورغان هو عضي. مجموعه ديال الاعضاء كيكونوا لينا اجهزه هو سيستيم. اليوم متعلقين حنا بتيسي هو نسيج. شنو هو التعريف ديالو؟ تيسي est un ensemble de cellules remplissant en commune une structure et une fonction bien précisée dans un organe. يعني النسيج وهو محل واحد المجموعه ديال الخلايا اللي كيمكنوا لنا واحد البنيه والفونكسيون، البنيه والوظيفه ديال اللي كتكون عند شي اورغان معين، البنيه والوظيفه. بالنسبه لي فامي ديال يعني العائله ديال لي تيسي عندنا 4 غران فامي دي تيسي، يعني انواع لي تيسي اللي عندنا اللي غندرسو. عندنا تيسي ايبيثيليوم، تيسي كونجونكتيف، تيسي مسكولير، تيسي نيرفو. اولا نبداو بتيسي ايبيثيليوم. le tissu épithélium est tapissant les surfaces externes et internes du corps اي دي زورغان، يعني هو اللي كيغلف لينا السطح ديال السطح الخارجي والداخلي ديال الجسم حتى ديال الاعضاء. باش غادي نعرفوا حاطين بزاف ديال لي تيسي ايبيثيليوم كونجونكتيف مسكولير. باش غنعرفوا فينا هو تيسي ايبيثيليوم عندهم بزاف ديال الميزات الخاصيات. سون افاسكولير يعني ما كيوصلوش الدم. ثانيه سيلول جوانتيف، كما كتشوفوا معنا هنايا لي سيلول سون جوانتيف يعني متقاربين مع بعضياتهم. و لي سيلول هادو كيكونوا غوبوزون دون ان ممبران بازال. هذا هو الممبران بازال، ها هو هذا ممبران بازال. يعني لي سيلول يكونوا محطوطين فوق من الممبران بازال. هاهي ممبران بازال كيكون عندنا تو لي سيلول غوبوزون دون ان ممبران بازال se reposant sur un membrane basale séparé par un tissu conjonctif avasculaire. شنو هو tissu conjonctif؟ هو نسيج دموي avasculaire ما كيوصلوش الدم. واحد الملحوظه، la membrane basale est être à côté de tissu conjonctif. يعني الممبران بازال هنا تحت من الممبران. هادو لي تيسي لي سيلول جوانتيف يكونوا محطوطين فوق من الممبران بازال. واش حتى سيدي من الممبران بازال عندنا لي تيسي كونجونكتيف. لو ممبران بازال اي اتر ا كوتي دو تيسي كونجونكتيف. تيسي كونجونكتيف تحت فوقانيه ديال لا ممبران بازال لا لام بازال، وهادو بجوج هي لا ممبران بازال. هنا لتحت كيكون كما قلنا هو تيسي كونجونكتيف اللي كيكونوا لي سيلول جوانتيف وحده فوق من وحده ملاصقين. نمشيو دابا الانواع ديال لي تيسي ايبيثيليوم. قبل ما ندوزو الانواع ديال لي تيسي ايبيثيليوم نوريكم واحد الحاجه. مثلا نحط لكم في ليكزام، نعطيكم في ليكزام هذه سيلول بلا، هذه ملي كتشوفوا هنا هذه سيلول بلا، شفتوها كتكون بحال ما هكذا بحال قلت شي مستطيل ولا كيمتكي. باش نحط لكم سيلول بلا فوق من الممبران بازال ونحط لكم هادو دي سيلول بلا. شفتوا وحده جوج ثلاثه سيلول بلا فوق من الممبران بازال، وقوم عطينا السميه ديالها
هما في الشكل كيفاش كيكونوا في الرسم، كيكونوا مثلا يحطوا لكم بحال هكذا، هما هادو يعني القط ديك الكوب كتكون بحال هكذا ديال الممبران بازال، هما هادو يعني كيكونوا بحال قلتي بلا، يعني غير محطوطين يعني بلا، ماشي كتمنى تكونوا فهمتوا. كتكون سامبل بافيمونتو اللي كيكونوا بلا كتسمى بافيمونتو، هادي سامبل حيت كلشي وحده، عندنا غير واحد طبقه وحده. هادي مثلا ها هي الاولى، ها هي الاولى، ها هي النواه ديالها، هادي راه من الجهه الاخرى ماشي فوق منها. اما الا حطوا لكم الممبران بازال فوق منه شي خليه مربعه، سيلول كوبيك، خليه كوبيك، سيلول كوبيك. شكون مثلا نحطوا لكم في الشكل ديالها، هما هادو مربعين، وحده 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 وحده، هذه الفوق ديالها وهذه ماشي الفوق ديالها، ديال الفوق ديال هاد الخليه هذيك، وهذه وحده من الجهه الاخرى. فهمتوا؟ هادو يعني كوش وحده فوق من الممبران بازال كتسمى سامبل كوبيك. هادي راه كوبيك كما قلنا مربعه، ولكن سامبل حيت وحده يعني كوش وحده ماشي كوش وحده فوق من وحده. الا جينا هنا نحط لكم سيلول سيلندريك. سيلندريك هي مستطيله كتكون فوق من ضروري، هما الابيثيليوم كامله كتكون فوق من الممبران بازال. سيلندريك كتكون مستطيله، مثلا بحال هادي مستطيله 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 وحده وحده وحده. هادو سامبل سيلندريك يعني وحده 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 ماشي وحده فوق من وحده، يعني كوش وحده يعني طبقه وحده. مثلا نحطوا لكم، انا نوريكم كيفاش طبقه وحده سامبل سيلندريك كيفاش. مثلا نحطوا لكم اسيدي هاد الكوبيك اللي هضرنا عليها مربعه، نحطوا لكم ها هما وحده يعني كون كانت غير هكذا هادي سامبل كوبيك يعني كوش وحده غادا فوق من الممبران بازال يعني هادي كوبيك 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 يعني سامبل كوبيك. ولكن ملي كيكونوا عندنا وحده فوق من وحده كنشوفوا واش ستراتيفي واش بسيدو ستراتيفي. اما كيكونوا ستراتيفي هي ستراتيفي يعني مرتبه منظمه، يعني شوفوا وحده فوق من وحده، وحده فوق من وحده، وحده فوق من وحده، يعني ستراتيفي منظمه. ولكن عندنا مثلا بزاف بزاف ديال هما نفسهم ديال السيلول كوبيك وحده فوق من وحده. هادو هنايا بلوغي ستراتيفي يعني بزاف ديال ستراتيفي ديال كوبيك. ستراتيفي هما منظمين وحده فوق من وحده وحده فوق من وحده ستراتيفي. بلوغي حيت بزاف، بلوغي ستراتيفي كوبيك، كوبيك حيت مربعه. مثلا نحطوا لكم كوبيك، ها هي كوبيك عاوتاني مربعين، ولكن شوفوا وحده ماشي فوق من وحده. فهمتوا؟ يعني وحده مخربقين. هذه بسودو ستراتيفي شبه بسودو ستراتيفي شبه منظمه، ولكن راه هي كوبيك. بسودو ستراتيفي كوبيك، دي بلوغ ستراتيفي كوبيك. كنتمنى هذا الشيء طبقوه على لي زوطخ سيلول اللي عندنا. اما بالنسبه الى حطوا لكم شي سيلول ماشي مربعه ولكن ماشي مستطيله، كون دايره بحال هكذا مثلا، فهمتوني؟ دايره بحال هكذا، وحده داخله في وحده، وحده جايه من الفوق وهابطه لتحت. دي سيلول هادي سيلول هادو كتسمى بريزماتيك. هما سيلول شو كي دايره شخلا كي دايره دي بريزماتيك. هادي بسيدو ستراتيفي يعني شوفوا ماشي وحده فوق من وحده، ها وحده داخله في وحده، دي بسيدو ستراتيفي بالنسبه للبريزماتيك. كنتمنى تكونوا فهمتوني. ندوز دابا ديال لي تيب ديال لي تيسي ايبيثيليوم. عندنا قلنا لي تيسي ايبيثيليوم وهضرنا عليه كيفاش كيكون، شنو هما الميزات ديالو. دابا ندوزو انواع ديالو. عندنا ايبيثيليوم دو ريفيتمون اللي كيغلف لينا ولا كيغطي، ولا عندنا ايبيثيليوم غلوندولير. ايبيثيليوم غلوندولير الغده، ايبيثيليوم ديال الغده. نمشيو لاول وحده هي ايبيثيليوم دو ريفيتمون اللي كيغطينا. ايبيثيليوم دو ريفيتمون شنو كي الغول ديالو، الدور ديالو غول دو ريفيتمون recouvert une surface. اكزومبل ديال ليبيديرم هو الريكوفير لينا واحد لا سيرفاس، هو اللي كيغلف لينا اللي كيغطي لينا. شنو كيكون كيفاش كيكون داير؟ يكون بولاريزي. اول حاجه بولاريزي يعني عنده جوج اقطاب، قطب ابيكال فوقاني، هاد الفوقاني مثلا هنايا سيلول، هذا قطب كيتسمى قطب ابيكال، قطب ابيكال. هاد القطب الفوقاني هذا كيتسمى ابيكال، والقطب التحتاني كيتسمى بازال. علاش بازال؟ حيت جا من حدا لا ممبران بازال. قطب ابيكال قطب بازال بولاريزي. الثانيه جونكسيون، شكون فيه واحد لا جونكسيون يعني جوانتيف، لي سيلول كيكونوا جوانتيف وحده لاصقه مع وحده. وكيكون فيه الميكروفيلوزيتي. ميكروفيلوزيتي كيف شفتوا معنا هي واحد بحال واحد الشعيرات ولكن ماشي شعيرات فوق من لا سيلول،
كتكون دايره بحال هكا. ملي تشوفوا سيلول مثلا هي هذه كما كانت اما بلا ولا سيلول كيبيك ولا شي حاجه كتشوفوا فوق منها بحال ما هكذا. هذه ميكروفيلوزيتي كتسمى الميكروفيلوزيتي. عرفوا راه هضرين على ليبيثيليوم ان نوع ليبيثيليوم دو غوفيتمون ماشي غلوندولير. شكون عندنا هذه تبعوا معايا داكشي ملي شنو كيمكنها من لا بروتيكسيون اي لابسوربسيون، يعني كيمكنها من الحمايه والامتصاص. ولا كيكون عندنا سيلوبغاسيل هي لي سيل هما دو الشعيرات. شكون عندنا الشعيرات، شكون عندنا مثلا بحال هكذا خارجين لنا واحد الشعيرات، هذه سيلوبغاسيل. لي سيل هادو اللي عندنا هنايا الشعيرات كيمكنوها من الموبيل ونيطواياج كتنقي، والموبيل يعني كتحرك. دابا ندوزو ليبيثيليوم غلوندولير. الغول ديالو الدور ديالو الغول ديال الغلوندولير برودوي دي سبستانس، يعني كينتج لنا واحد دي مواد. مثلا ابيثيليوم انتستينال يعني المعاوي. غلوند شنو هي غلوند؟ كتسكريتي لنا دي هرمون. نمشيو اولا غلوند ايزوكرين. عندنا 3 ديال الانواع الغلوندولير، فيها 3 هي ديال الانواع. غلوند ايزوكرين، غلوند الثانيه فين هي الثانيه؟ ها هي الثانيه غلوند هولوكرين وغلوند اندوكرين. لا ماشي هولوكرين، سمحوا لي غلوند كاينه ايزوكرين اندوكرين وغلوند اونفيكرين. دابا ملي كنشوف التليفون بحال ما كنت كنصور وكنبغي نحط صبعي فهمتوا، المهم كنبغي داكشي يكون واضح عندكم تما. عندنا غلوند اونفيكرين، غلوند اندوكرين فين هي هذه غلوند اندوكرين وغلوند ايزوكرين. حنا ندوزو بوحده بوحده. الاولى غلوند ايزوكرين. شنو هي ايزو يعني اكسترن يعني كتخرج لبرا، يعني دي فيرزونتلور برودوي دو سيكريسيون. داك البرودوي اللي كتسكريتي لينا لداخل دون لو ميليو اكستيريور، يعني كتخرجوا الميليو اكستيريور، تقوم باخراج المواد بحال مثلا العرق اللي كيخرج منها كيخرج على برا، كيخرج للخارج. كتكون ايزوكرين كتكون بحال ما هكذا، شوفوا الشكل ديالها كتخرج كتكون بحال ما هكذا. مثلا كتكون لينا الا شفتوا هادشي مثلا كتكون اون سول كوش، كتكون مثلا هي هذه كتكون سول كوش يعني هي كوش وحده، يعني ماشي وحده فوق من وحده وغاديين بجوج بحال ما هكذا فهمتوا. اون سول كوش يعني ابيثيليوم سامبل ماشي سامبل، هي اون سول كوش. وكانت مثلا ستراتيفي او شي حاجه كنقولوا راه كاينه دو كوش يعني وحده فوق من وحده. هادشي هو اللي شرحنا هنايا. وكتكون ولا كتكون بلوغي كوش، كتكون سيلول ستراتيفي، ولا كتكون كوش فوق من كوش، ولكن كيكونوا ستراتيفي يعني مرتبين، غير ماشي غير مرتبين. يمكن كيكونوا اون سول كوش ولا كتكونوا بلوغي كوش ولكن كيكونوا مرتبين. بالنسبه للاكزوكرين شنو هو طبيعه المواد لا ناتور دي برودوي اللي كتسكريتي لينا، طبيعه المواد اللي كتسكريتي لينا اما لي زونزيم اما لي ميكوس المخاط ميكوس. لي 3 مود دي سيكريسيون كيفاش 3 ديال الانواع كيفاش كتسكريتي لنا كيفاش كتخرج داكشي. اول حاجه كاينه ميروكرين، ثاني حاجه هولوكرين، ثالث حاجه اوبوكرين. ميروكرين هي سيكريسيون دو لا سبستانس بار اكزوسيتوز، يعني بواحد الميكانيزم كتخرج داك البرودوي اللي عندها لداخل كتخرجو غير بواحد الميكانيزم، كتبقى هي محافظه على راسها كتخرج داكشي بواحد الميكانيزم. اما هولوكرين كنهضروا على الانتحار الخلوي، سيلول ايكلاتون سور لور ماتيريال اي سو سوسيد، يعني يعني بحال كتفرقع، يعني عندها داك البرودوي كتسكريتي لينا لداخل ملي كتبغي تخرجو بحال كتفرقع كتموت وكتخرج لينا البرودوي، تفريز الهرمونات ديالها وهي كتنتحر كتموت. الاوبوكرين برودوي سيكريتي، البرودوي سيكريتي كونتيان ان فاكيول، يعني داك البرودوي اللي كتسكريتي لينا كتخرجو في دي فاكيول بحال الفجوات، يعني دي فاكيول هي واحد فاكيول بحال الدواره بحال هكذا كتخرج. مثلا هي هذه مثلا هي هذه وكتسكريتي لنا مثلا النوايو ديالها، كتسكريتي لنا مثلا هنايا داك البرودوي ديالها. كيفاش كتخرجوا على برا؟ كتخرجوا مثلا كتكون لنا واحد الدوارات كتعمرهم بهذاك البرودوي تم تخرج فيه. مثلا كيفاش غيخرجوا مثلا بحال ما هكذا يدير النوايو ديالها ويبدا يخرجوا بحال ما
بحال ما هكذا، وكيبداو كيخرجوا دوارات كيخرجوا مثلا شي ملي تكونوا فهمتوني. كيخرجوا دي فاكيول يعني بحال واحد. المهم ندوزو دابا لغلوند ايزوكرين. ايزوكرين هذا النوع الثاني ديال الغلوندولا بطبيعه الحال. اوندوكرين. دابا ايزوكرين كتخرج، اوندوكرين اوندو يعني لداخل، اونتيريور. شوف معايا، سيكريسيون لوغ برودوي ديريكتومون دون لو سون، يعني في الدم. داكشي اللي كتخرجو لنا في الدم ديريكت. العكس هادي بحال مثلا الانسولين، بحال دابا البنكرياس كيخرج لنا ملي كيدير الانسولين باش يدير تحلل الدم، ينقص كميه السكر في الدم. الانسولين كيمشي في الدم باش ملي تكونوا فهمتوا. والاخر حاجه هي غلوند اونفيكرين. هذه قلنا غلوند اوندوكرين انترن اون، يعني كتخرج لنا داكشي لداخل، و اكزوكرين كتخرج لنا داكشي اكستيريور فيغ الاكستيريور بحال العرق. هذه الغلوند اونفيكرين، هاد الغلوند اونفيكرين بحال كتقول كتجمعهم بجوج. هذه ils produisent des sécrétions internes et externes، كتجمعهم بجوج. يعني هذه قلنا انترن الاخرى اكسترن، بحال هذه كتجمعهم بجوج. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ندوزو دابا شحال ديال الوقت؟ 16 دقيقه. تيسي كونجونكتيف. بالنسبه للتيسي كونجونكتيف نسيج ديال دموي، il constitue de 3 éléments، يعني كيحتوينا على 3 ديال لي زيليمون. اول حاجه لي سيلول نون جوانتيف. سمعوا، لي سيلول كيكونوا نون جوانتيف على عكس ليبيثيليوم، وكونوا دي فيبر يعني فيه الياف. الياف مثلا هو هذا، اعطيكم الرسمه مثلا، الرسمه كتكون هنا لداخل مثلا. لي سيلول، ها هي السيلول عندنا مثلا هنايا، سيلول هنايا، سيلول هنايا، سيلول هنايا، سيلول هنايا، سيلول هنايا. هادو سيلول، دي سيلول غير تخيلوا معايا وصافي. ولكن ما كيكونوش جوانتيف، يعني ما كتكونوش وحده لاصقه مع وحده، لاصقه مع وحده، ماشي بحال الابيثيليوم. هادو نون جوانتيف. سيلول دي فيبر يعني كيكون فيهم دي فيبر يعني الياف، فيهم الياف. سيبستانس فوندامونتال، وفيهم واحد الماده اوليه ما بين لي سيلول وداكشي، ماده اوليه اساسيه بحال ما هكذا. هادو لي سيلول هما هادو النوايو ديالهم وديك الدوارات. هنا كيكون لي فيبر. باش ما هادشي يكون واضح، لي ديفيرون تيب، لي ديفيرون تيسي كونجونكتيف. شنو هما المختلف في لي تيسي كونجونكتيف؟ عندنا اما لاش، ملي نسمعوا لاش كتكون ريش اون سيلول. ركزوا معايا، لاش ريش اون سيلول يعني غنيه بلي سيلول، غنيه بالخلايا، ولكن بو دي فيبر يعني عندها غير شويه ديال الالياف، ما فيهاش بزاف. اما دونس كيكون ريش اون فيبر، كتكون غنيه بالالياف. اللي كتكون غنيه بالالياف راه دونس. في تيسي كونجونكتيف بطبيعه الحال كتكون ريزيستونس، كتكون مقاومه. اما سبيسياليزي كتكون سبستانس فوندامونتال، كتكون فيها الماده الاوليه الاساسيه زوفي، يعني كتكون اما في لوسو في العظم، لو سوتيان يعني ديال الدعم، السونغان ديال الدم، ترونسبور يعني في السونغان يعني اللي كيكون في الدم. ديك الماده الاوليه اللي كتكون في الدم كتمكننا ترونسبور، يعني كتكوننا من كتنقل لينا داكشي. اما في العظم كنا غير من الدعم. باش هادشي يكون واضح ومفهوم، ندوزو لتيسي كونجونكتيف. هو نفسه تيسي كونجونكتيف. بالنسبه لتيسي كونجونكتيف فيه نون سبيسياليزي و سبيسياليزي. نون سبيسياليزي هو سو تروف دون تو لي زورغان، كنلقاوه في جميع العضيات. نون سبيسياليزي. وما سبيسياليزي كنلقاوه غير في الكارشيلاج، الغضروف، ولا لي زوس يعني العظم، ولا سونغان الدم. بالنسبه لهاد الجدول كنتمنى يكون واضح. هاد الجدول مثلا هنايا تيسي كونجونكتيف سبيسياليزي، هادي سيلول نون جوانتيف. هادي سبستانس فوندامونتال، الماده الاوليه. هادي دي فيبر الالياف. هنا تيسي دو كارتيلاج كما هضرنا على كارتيلاج، ولا تيسي اوسوز يعني ديال العظم، ولا تيسي سونغان ديال الدم. بالنسبه لتيسي سونغان الا قلنا تيسي سونغان ديال الدم وهضرنا سيلول نون جوانتيف يعني كيكونوا فيه لي سيلول مقاربينش لبعضياتهم. بحال مثلا هنايا غلوبيل روج، لي غلوبيل روج يعني
الكريات الدمويه ما كيكونوش وحده لاصقه في وحده، الكريات الدمويه وغاديين في الدم، الا كيكون وحده لاصقه في وحده داك راه تلكد. ملي كنقولوا سيلول نون جوانتيف كنقولوا وكنهضروا على لي تيسي سونغان كنقولوا لي غلوبول روج، الغلوبول روج ما كتكونش وحده لاصقه في وحده، وحتى لي غلوبول بلون، وحتى لي بلاك سونغان. فهمتوا هاد الجدول؟ خاصكم غير تفهموا كيفاش تحفظوه، كيفاش تعرفوه صافي ماشي. مثلا لي فيبر ما كيكونوش تيسي سونغان في الدم، ما كيكونوش لي فيبر الالياف. مثلا العرق ديال الدم وفيه الياف، فهمتوا راه غادي التلكد. با دو فيبر ما كيكونش الياف في سونغان. مثلا انا و سيبستونس فوندامونتال، الماده الاوليه كتكون هي البلازما اللي في الدم، هي البلازما ديبورفي دو فيبر، يعني كتكون خاليه من الالياف بالنسبه للتيسي سونغان. بالنسبه للتيسي اوسوس ديال العظم، سيبستونس فوندامونتال اونتر لي سيلول، كتكون ما بين الخلايا. حتى بالنسبه للتيسي دو كارتيلاج ما بين الخلايا، لي فيبر كيكونوا الكولاجين في الكارتيلاج، وكيكونوا كولاجين بلس كومبلكس بروتيين اي دي كالكين. حتى بالنسبه للسيلول نون جوانتيف، بالنسبه للكارتيلاج ديال الغضروف وبالنسبه للأوسوس ديال العظم، كتكون هنا في سيلول نون جوانتيف كوندوسيت اوستيوسيت. شو الوقت؟ 21 دقيقه، ما غاديش يكفينا الوقت بزاف باش خصنا نص ساعه كاع. غادي نحاول نحبس الفيديو هادي باش ندير لكم لي تيسي اللي بقاو لينا نيرفوز ومسكيلير، ندير لكم يعني ملخصين بطريقه اكثر. المهم انا جبت لكم دابا، كتبت لكم دغيا حبست الفيديو باش نكمل 21 دقيقه، بقاتنا 9 دقائق ندير لكم تيسي مسكيلير و تيسي نيرفوز يعني باسرع ما يمكن، باش يلا نكونوا 29 دقيقه 30 دقيقه كاع، حيت اكثر من 30 دقيقه شي حاجه اللي بزاف. بالنسبه لتيسي مسكيلير عندنا كيكون لي سيلول الونجي، لي سيلول كتكون ممدوده باش نعرفوا راه تيسي مسكيلير. لي سيلول ممدوده كتكون عندنا اكزيسيطابل، يعني كتكون فيها واحد الحساسيه وسريعه الانفعال. اكزيستابل مع كنتمنى نكون قريتها، حيت مع الكثره و كنصايب فيديو وكيخسر ليا كنعاود نصايب واحد اخر. المهم كونتراكتيل يعني كتقلص وكتمدد. اكزيطابل. تيب دو سيلول، تيب دو تيسي مسكولير، انواع ديال انسجه لي تيسي مسكولير. انواع ديال لي تيسي مسكولير اون جينيرال عندنا ثلاثه: تيسي مسكولير سكوليتيك، مثلا انا نعطيكم اكزامبل ديال سيلندريك. اولا تيسي مسكولير سكوليتيك، الثانيه تيسي مسكولير ليس يعني كيكون املس، با دو ستري ما فيهش واحد الستري. مثال لانتستان الامعاء. ولا تيسي ثالث تيسي هي تيسي مسكولير كاردياك، هي ستري كيكون ستري، بحال مثلا القلب لو كور. كيف ما دابا كتشوفوا القلب ديال الحولي ولا شي حاجه ملي كتذبحوه ملي كتبغيو تاكلوه، القلب كيكون بحال فيه واحد الخيوط، كيكون ستري. كيفاش غادي شي حاجه قريتو في الباك داك الساركومير وداكشي. هنا ما كيكونش، هنا كيكون دوزو و تيسي دو موفمون. مثلا بالنسبه لي تيسي نيرفو، سو تيسي est très très complexe. نيرفو بالنسبه للتيسي نيرفو يكون très complexe معقد. il composé de deux types de cellules، كيحتوينا على جوج انواع ديال الخلايا: خلايا نيورون و لي سيلول غاليال. الغول ديال تيسي نيرفوز هي لا كومونيكاسيون. ما بغيتش نزيد نطول الفيديو كثر حيت ما غاديش يبغي يتلونسا ليا بزاف، ما كنبغيش ندير دي فيديو اللي فايتين 25 دقيقه، داكشي علاش. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا وعرفتوا شنو هو ليستولوجي، كيفاش كتقرا وشنو هي ليستولوجي. الدراري ما تنساوش ليا الابوني في باش يوصلكم اي جديد، لا اس 3 ولا اس 1.
البارطاج واللي كومونتير ديالكم الدراري، وقولوا لي شنو اللي البارتي اللي دزتها دغيا، ولا بارتي ما فهمتوش في الاستولوجي. غادي نعاودها، ماشي ما غنعاودهاش دي بارتي بشويه ونعاود لكم مثلا هاد الورقه اللي درت هنايا، نعاود لكم بشويه وغتفهموا اي حاجه. غير انا قلت نشرح لكم كموديل، نعرفكم كيفاش كيكون، شنو هو هاد الاستولوجي، شنو هي، وماش دخلتوا لي لايف ولا شي حاجه غتعرفوا البروف فين غادي. يعني الا قال شي كلمه تكونوا نتوما عرفتوها هنايا في هذا الفيديو، غتعرفوه فين هضر، وانا تيوسي هضر عليه وفين كاين. وهذا ما كان. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.